نختم بهذه الأبيات في ذكر النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يا إمام الكونين، يا سيد الرسل، ويا خير من نماه الثناء. يا إمام الكونين، يا سيد الرسل، ويا خير من نماه الثناء. أنت نور الوجود يا صفوة الله، أنت المقامة الشماء. أنت روح الوجود، لولاك لم ينبض عليه عرق ولم يجر ماء. أنت روح الوجود، لولاك لم ينبض عليه عرق ولم يجر ماء. أنت للكون يا خليفة رب الكون، في الكون رحمة واهتداء. أنت النور الذي برز القدوس فيه والصبغة اللامراء. أنت الهدى الذي عرف الله به والسماء دخان هباء. أنت الهدى الذي عرف الله به والسماء دخان هباء. أنت الفرد الذي حاطه الحمد، فما المدح فيك والإطراء. أنت الفرد الذي حاطه الحمد، فما المدح فيك والإطراء. أنت العبد الذي خصه السيد قربا وقربه إعلاء. أنت العبد الذي خصه السيد قربا وقربه إعلاء. مقعد دونه الملائك حسرا، والنبيون أنت فيه السواء. أنت فيه من نقطة الباء نور، منه كل الأنوار والأضواء. أنت إنسانه وناموسه الأكبر، واللمعة التي تستضاء. يا رسول الهدى، سلاما كأنفاسك، إذ أنت للحياة ازدهاء. يا رسول الهدى، سلاما كأنفاسك، إذ أنت للحياة ازدهاء. وتحيات شيق القلب تعروه، لذكراك في الهوى الرحضاء. وثناء كأنه نسمات، بسمات الوجود منها زكاء. وثناء كأنه نسمات، بسمات الوجود منها زكاء. ومديحا من المعدن الحمد والشكر، كأنه البريق منه الضياء. ومديحا من معدن الحمد والشكر، كأن البريق منه الضياء. ومديحا من معدن الحمد والشكر، كأن البريق منه الضياء. في اشتياق يبيت يشكو إلى النجم، وأنا لآفر إشكاء. في اشتياق يبيت يشكو إلى النجم، وأنا لآفر إشكاء.